انتي عارفة ان في نوع من التعب، تعب غريب. هو مش تعب جسدي عادي على فكرة، مش هتلاقيه في تحاليل الدم لما تعمليه. تعب برضو مش هيبان في الأشعة برضو لما تعمليه. مش نوع التعب اللي تيجي تروحي للدكتور وتقولي له أنا تعبانة، أنا بعاني من كذا كذا، ويقولك ده انتي حالتك متشخصة كذا. ده تعب من نوع تاني خالص. تعب انك طول الوقت لابسة شخصية مش انتي. تعب انك تضحكي وانتي مش مبسوطة، إنِّك تفضلي تقولي تمام وأنتِ من جواكِ مش تمام ومنهارة ومكسورة، إنِّك توافقي وأنتِ من جواكِ هتموتي وترفضي، وإنِّك تتصرّفي زي ما المفروض واتقال لِك واتفرض عليكِ، مش زي ما أنتِ عايزة تتصرّفي. ممكن تكوني قاعدة مع صحابِك وهُم بيضحكوا وأنتِ بتضحكي معاهم، وفي لحظة كده جه صوت جواكِ يقول لِك أنا مش حاسة بحاجة، أنا مش مرتاحة، حاسة إن أنا مش أنا، اللي هو أنا باعمل إيه؟ أنا عمّالة أضحك وأنا مش مبسوطة، يعني أنا فعليًا مش مبسوطة. وممكن تكوني في شغلِك وعمّالة تشتغلي التاسكات ومديرِك بيطلب منِّك حاجات زيادة وأنتِ عارفة إن هي مش مسؤوليتِك، بس أنتِ مش بتعرفي تردّي ما بتعرفيش تقولي لأ، وعارفة إنِّك تعبانة وما أنتيش قادرة، خلاص على آخرِك، اللي هو أنتِ عايزة تسلّمي التاسكات وتخلصي، بس لقيتِ نَفْسِك بتقولي حاضر هاعملها. ممكن تكوني قاعدة مع أهلِك عادي جدًا وأهلِك بياخدوا قرارات بالنيابة عنِّك وأنتِ مش موافقة، ولكن لمجرد إن هُم ما يزعلوش منِّك بس بتهزّي راسِك وتقولي طيب حاضر. بعد اليوم ده كلّه ما يخلص ترجعي لوحدِك بالليل لمّا تبقي قاعدة لوحدِك، تحسّي ما أنتيش طايقة نَفْسِك، مخنوقة، كاتمة على قلبِك، بتحسّي إنِّك مش عارفة أنتِ مين، تحسّي إنِّك عايشة حياة حد تاني. القناع اللي بتلبسيه كل يوم في الشغل، مع أهلِك، في علاقاتِك، في جوازِك، مع صحابِك، حتى مع نفسِك، آآ بتلبسيها كل يوم، بس ماشي وبعدين؟ أنا عارفة إن القناع ده ممكن يكون حماكِ زمان لمّا أنتِ كنتِ طفلة صغيرة، ما عنديش أدنى مشكلة، ولمّا البيئة بتاعتِك اللي حواليكِ ما كانتش آمنة وما أنتِ ما كنتيش عارفة تتأقلمي، فكان لازم تتأقلمي وقتها علشان تعرفي تعيشي. بس أنتِ النهارده، أنتِ كبيرة، واعية، بالغة، فالقناع ده النهارده بالنسبة لِك بقى خانقِك، لإنه ما عادش على مقاسِك، ولكن من كتر ما أنتِ لبستِ القناع، أنتِ بقيتِ حاسة إنِّك أنا مش عارفة أنا مين، أنا باعيش حياة حد تاني، أنا حبيبة تعبت من التمثيل، أنا تعبت من حياتي. فالنهارده مش هنتكلم بسطحية خالص، النهارده هنزوّم الكشاف كده على القناع اللي أنتِ بتلبسيه، نوعه إيه، إزاي اتكوّن، إزاي أصلًا بيشتغل في حياتنا اليومية، وليه أنتِ لسه متمسكة بيه، أكتر الحوارات الداخلية اللي بتحصل جواكِ وقتها، وإيه تمنّه عليكِ نفسيًا وجسديًا، وإمتى القناع ده بيبتدي يتكسّر ويتشقّق علشان يُقع. فلو حاسة إنِّك تعبتِ من التمثيل، لو لسه في نفس الوقت خايفة من فكرة اللي هو أنا إزاي حبيبة هاقدر أعيش من غير القناع اللي أنا فضلت عايشة بيه سنين، فالحلقة دي معمولة خاصةً علشانِك. ولو أنتِ جاهزة تشوفي نفسِك بوضوح من غير حُكم، فيالّا بينا. خلّيني أقول لِك على حاجة مهمة الأول، النهارده هنتكلم على 4 أنواع رئيسية من الأقنعة النفسية. إحنا قُلنا نفسية ليه؟ علشان الأقنعة دي بتتكوّن كآليات دفاع نفسية حسب الأبحاث والدراسات في علم النفس. فممكن تلاقي نفسِك في قناع واحد، ممكن أكتر من واحد، ممكن تلاقي mix ما بينهم وده طبيعي جدًا عادي. فالهدف إنِّك تكوني عارفة مش تحشري نفسِك في خانة معيّنة كده، الهدف إنِّك تشوفي نفسِك بوضوح من غير حُكم. فأول قناع معانا بقى في حلقتنا اللذيذة دي هو قناع الأوية، ودي من أكتر الأقنعة اللي وقعت فيها شخصيًا على فترات متباعدة جدًا من حياتي وفي رحلتي بتاعة الوعي. يعني إيه القوية؟ مش بس كلمة قوية، لأ دي حاجة أعمق من كده. يعني دايمًا عايشة في دور البنت الجميلة اللي شايلة الدنيا كلّها على كتافها الاتنين، البنت اللي طول الوقت بتقول لك أنا ممنوع أعيّط أنا ما ينفعش أعيّط قدّام حد خالص، ممنوع، أنا مش محتاجة مساعدة، أنا قوية وأنا أقدر أعمل كل حاجة لوحدي ومش محتاجة مساعدة حد. البنت القوية اللي بتقف جنب كل الناس ولكن مش بتسمح لحد إن هو يقف جنبها. بس أنا عايزة أوضّح على حاجة،
هي اللي أنا اكتشفته إن هي دي مش قوة حقيقية خالص، خالص. قناع القوة هو قناع في الأول وفي الآخر عشان يخفي الضعف، ولكن اللي أنتِ ما تعرفوش إن القوة الحقيقية أصلًا هي قدرتِك على إنِّك تكوني ضعيفة، كبنت، كبنت عامةً أو كأنثى، أوكي؟ القوة الحقيقية إنِّك تقولي أنا محتاجة مساعدة، مش العكس خالص بقى، خالص. ولكن القناع يفضل يقول لِك لو أنتِ ضعفتِ هتنهاري، ولو أنتِ طلبتِ مساعدة الناس هتعتبرِك عبء ومش قد المسؤولية ومش قد الكفاءة، لو فضلتِ تعيطي قدّام الناس هتشوفِك ضعيفة وهتستغلِّك، ولكن كل الكلام ده غلط للأسف، وده اللي أنا اكتشفته. مثلًا تعالي أقول لِك مثال سهل جدًا، أنتِ في الشغل عندِك ضغط رهيب جدًا، مشاريع كتير، tasks، deadline، مواعيد تسليم، فمديرِك برضه عمّال يطلب منِّك حاجات زيادة، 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 فأنتِ جواكِ لأ أنا تعبانة مش قادرة، أنا محتاجة مساعدة، ولكن القناع يفضل يقول لِك لو أنتِ قُلتِ كده هيشوفوكِ ضعيفة، وهيفتكروا إنِّك مش كفاية، وهيشكّوا في قدراتِك، أنتِ عايزة تسكّتي الكلام ده بقى، أنتِ مش عايزة تطلّعي الموضوع، فتيجي تقولي لهم لأ حاضر تمام أنا هاخلّص كل حاجة إن شاء الله، تيجي بقى بعد ما تخلّصي هتلاقي جسمِك كلّه متشنِّج، عمّالة تعيطي وتنهاري من غير أدنى إنذار، وما أنتيش قادرة تنامي من كتر التفكير، ومن كتر الموضوع هتلاقي أكتر الرسايل الداخلية اللي عمّالة تيجي لِك جواكِ لو أنتِ لابسة القناع بتاع القوة ده بالذات، اللي هو أنتِ لو ضعفتِ ما حدش هيعبّرِك، والدنيا هي فعلًا الدنيا بتدوس على الضعيف بصراحة، خلّينا متفقين، ولكن لو طلبتِ مساعدة هتبقي عبء على الناس، والناس هتساعدِك مرّة مش هتساعدِك التانية، والقوة إنِّك ما تبيّنيش أصلًا إنِّك ضعيفة، وإنِّك فكرة إنِّك تعتمدي على حد هيساوي إنِّك تكوني دايمًا في خطر، ولو انهارتِ ما فيش حد هيمسكِك، كل دي رسايل زائفة بجد. فالقناع ده عادةً بيتكوّن فين وإمتى وإزاي؟ بيتكوّن من الطفولة لمّا الطفلة تكبر في بيئة غير آمنة، سواء من أب وأم غير مستقرين عاطفيًا، أهل مدمنين أو عندهم مشاكل نفسية، لمّا الطفلة تكبر في بيئة فيها عنف أسري، لمّا الأهل يحطّوا مسؤوليات كبيرة جدًا على الطفلة زي إن هي تربّي اخواتها الصغيّرين، أو إن هي تشيل مسؤوليات الكبار وهي لسه صغيّرة، حتى كمان في أهل بيشيّلوا بنات المسؤولية بتاعتهم، مسؤولية مشاكلهم، اللي هو أنتِ كبيرة كفاية والبنت تبقى لسه صغيرة جامد، يعني اللي هو مثلًا 6، 7 سنين مش حاجة، و وتخلّيهم يصلّحوا ما بينهم فحوارات كتيرة أوي يعني، فطبيعي الmessage اللي توصل للبنت وقتها اللي هو أنا ما حدش هنا عشاني، أنا لازم أكون قوية، لازم أكون صلبة، لازم ما ينفعش أكون هشة نفسيًا، وعلشان أشيل نفسي وأشيل كل اللي حواليّا، وإن أنا أقدر إن أنا أشيل كل الناس حواليّا وعلى كتفي، ها ماشي وبعدين؟ أو القناع ده برضه لمّا تكون في بيئة إن الضعف فيها كان بيتعاقب، أنتم متخيلين؟ مثلًا لمّا البت تضعف شوية وعايزة تعيّط زي باقي البني آدمين عادي جدًا، أنتِ ليه بتعيّطي؟ ما فيش حاجة مستاهلة ما تبقيش ضعيفة كده، ما فيش بنات بتعيّط، الناس الضعيفة ها؟ يعني إيه؟ يعني إيه؟ دي حاجة طبيعية في البني آدمين أصلًا يعني. فهي هنا تتعلم إن الضعف بيساوي خطر، يعني أنا لازم أكون قوية طول الوقت، ما ينفعش أضعف ولو لثانية، أو لمّا الاحتياج بتاعها كان بيترفض، يعني مثلًا لمّا تيجي تقول أنا محتاجة مساعدة، حد يساعدني في حاجة، لأ اعتمدي على نفسِك، أنا مشغولة اتصرفي دلوقتي، اعملي أي حاجة لوحدِك، أنتِ مش صغيرة. طبيعي إن الطفلة تتعلم وقتها إن الاحتياج هو رفض، والأمان إني علشان أحصل على الأمان لازم أكون مستقلة استقلالية تامة، ودي من أكبر الأخطاء اللي ممكن أي بني آدم يقع فيها. فعايزاكي تسألي نفسك دلوقتي أنا إمتى قلت بصراحة أنا تعبانة ومحتاجة حد جنبي، كانت إمتى؟ عايزاكي تفكري للحظة كده، اللي هو كام مرة في اليوم أنت بتفضلي تقولي عادي تمام مفيش حاجة أنا كويسة ومش عارف إيه، وهي دي مش الحقيقة بتاعتك. هل فكرة بالنسبة لِك إن حد يشوف دموعِك أو حد يشوف ضعفِك ممكن تخوّفِك أكتر من آلامِك النفسية لوحدها؟ يعني أنتِ بتحسّي إن فكرة إن أنا أطلب مساعدة هي ضعف؟ لو الإجابة أيوه على كل الأسئلة اللي أنا سألتها دي،
يبقى أنتِ لابسة قناع القوة. أنا باقول لكم أمثلة حقيقية بتحصل معانا كلنا أو معظمنا اتربى عليها، أو أسئلة محددة علشان تعرفي أنتِ بتلبسي أنهي قناع بالضبط، تمام؟ تاني قناع معانا بقى النهارده وهو البنت كويسة. عارفين أنتم البنات اللي هو أنا تيجي تقول لك إيه، أنا لازم أرضي الناس علشان أكون كويسة، علشان أحس بقيمتي، هي دي بالضبط. اللي تقعد تقول لك حاضر حتى وهي مش موافقة، اللي بتخاف تزعّل أي حد حتى لو هو اللي غلطان، بتعتذر 5000 تريليون مرّة عن حاجات هي أصلًا ما غلطتش فيها، ودايمًا تلاقيها شايلة مسؤولية مشاعر الكل. اللي هو لو حد زعل يبقى هي السبب، لو حد عمل أي حاجة يبقى هي السبب، فتلاقيها ماحية نفسها خالص علشان الناس ترتاح، تمام؟ فمثلًا أنا كنت في الأول لمّا حد كان ييجي عايز مثلًا بيرن عليَّ عايزة تتكلم وبتاع، فأنا كنت باسمع أنا ممكن أسمعها ساعة و2 و3 وأنا أصلًا مرهقة، أنا خلاص مش قادرة، بجد أنا مش قادرة أسمع أي حاجة، فكنت باضطر إن أنا أسمع علشان ما حدش يزعل مني، الكلام ده وأنا صغيرة. لكن دلوقتي أنا لو مش متاحة أنا هاقول أنا مش قادرة أسمع دلوقتي، معلش أنا مقدّرة إنِّك عايزة تحكي وعايزة تتكلّمي، وأنا مقدّرة حاجة زي كده، بس أنا مش هاقدر إن أنا أدّيكِ الاهتمام المطلوب أو اللي أنتِ عايزاه، ولكن دلوقتي أنا مش متاحة، أنا مش متاحة، مش قادرة، مش قادرة أسمع أي حاجة. لو في ناس بجحة بقى معلش sorry في الألفاظ باجيبها لها دغري، مش قادرة أتكلّم دلوقتي، أنا مش فاضية أو هاكلمِك بعدين، عادي. كنا زمان وإحنا أطفال بنخاف نخسر الناس، وإن فكرة الحُب كانت بالنسبة لنا إن إحنا نضحّي تضحية كاملة بنفسنا لمجرد إن أنا أريّح الناس، وإن مشاعري أهم sorry مشاعري أقل أهمية من مشاعر الناس، وإن أنا لو طلبت حرية لنفسي أو طلبت وقت لنفسي هابقى أنانية، وقيمتي إن أنا أريّح كل البني آدمين إلا نفسي، دي من أكتر الأقنعة اللي بتوقّع البنات. حرفيًا بتوقّع البنات وأنا كنت منهم وأنا صغيرة. القناع ده بيتكوّن لمّا الحُب بالنسبة لنا كان مشروط، اللي هو هنحبِّك لمّا تكوني مؤدّبة، لمّا تسمعي الكلام، لمّا ما تزعّليش حد، لمّا تجيبي درجات حلوة، لمّا تعملي شغل البيت، لمّا ما تزعّليش ماما، لمّا. فإحنا كنا أطفال لقينا إن الحب هو الطاعة، عشان أكون محبوبة لازم أمحي نفسي حرفيًا لازم أمحي نفسي وإيه أرضي الجميع إلا نفسي. عمرنا ما حد علّمنا إن إحنا نحط نفسنا رقم 1، دايمًا يقولوا لنا لو أنتِ حطيتِ نفسِك رقم 1 فأنتِ أنانية، وده كلام غلط جدًا، غلط جدًا. يعني حتى يوم الحساب أنتِ بتتحاسبي لوحدِك، تحاسبي أولًا فرداني، حد بيتحاسب عنِّك؟ ما حدش بيشيل ذنوب حد. ففي الأول وفي الأخير الحياة فردية، مهما عديتِ بمراحل، مهما كان في ناس في حياتِك، مهما كان في لمّة حواليكِ، الحياة فردية. قناع برضه البنت الكويسة ممكن يظهر لمّا الاعتراض كان بيتعاقب، اللي هو لمّا أنتِ تيجي تقولي لأ أنا ده مش مرتاحة له، أو أنتِ لأ أنا مش عايزة ده، هتقعد تقول لِك إيه بقى صمت عقابي. من أكتر الحاجات اللي بتوصّل مشاعر سلبية للأطفال وبالذات البنات، لإن البنات بتبقى حساسة شوية عن الولاد. فهي اللي هو إيه، بتتعلّم إن إن أنا أعترض ما ينفعش، وإن هي الأمان في الطاعة، مش فاهمة إزاي، بجد مش فاهمة إزاي. أو أنا لمّا مشاعرها كانت تتجاهل، حد كان يتجاهل مشاعرها خاصةً الأهل، إحنا بنتكلّم دلوقتي في الأول وفي الآخر الأهل، إنه الأهل هم المصدر الأول لكل الحاجات اللي إحنا اتربينا عليها، تمام؟ فهُم بيقولوا لِك أنتِ مش مهم أنتِ حاسة بإيه، المهم الناس حاسة بإيه، اللي هو ما تبقيش أنانية وما تخليكيش أنانية وحبّي غيرِك ومش عارف إيه أنتم بتعملوا إيه؟ بجد، لأ بجد. فالبنت تحس اللي هو أنا موجودة عشان أخدم البني آدمين بس، اللي هو أنا مشاعري مش مهمة. فده بيظهر أكتر في العلاقات على فكرة، لمّا اللي هو 2 يتخانقوا، تمام؟ الراجل هو بيبقى غلطان، سواء الراجل غلطان أو مش غلطان، في الحالتين هو اللي المفروض يصالح. هو اللي المفروض يمشّي العلاقة. فالبنت تفضل تبرّر وتفضل تعمل أي حاجة وتيجي على نَفْسها وتضحّي على نَفْسها وتقعد تبرّر له أفعاله الغلط وهو toxic أصلًا، وتتبهدل حرفيًا بتُستنزف مشاعرها بطريقة غريبة، وهي مش فاهمة هي بتعمل كل ده ليه، لمجرد بس إن هي ما تتسابش. أنتم متخيّلين أصلًا، متخيّلين الموضوع وصل لحد فين؟
فعايزاكِ تسألي نفسِك كام مرّة وافقتِ على حاجة وأنتِ من جوّه أنتِ رافضة، أنتِ رافضة، أنتِ نِفْسِك تقولي لأ، وهل أنتِ أصلًا قادرة تقولي كلمة لأ من غير أي إحساس بالذنب؟ وهل بتحسّي إن وجودِك يساوي كده خدمة الآخرين بس؟ يعني أنتِ مش موجودة في القاموس أصلًا؟ وهل بتعتذري على حاجات كتيرة أنتِ مش عاملاها أو هي مش غلطِك أصلًا؟ لو أيوه، يبقى أنتِ لابسة قناع البنت الكويسة الcute الجميلة اللي ما بتغلطش، أوكي؟ تالت قناع معانا بقى هو قناع المثالية، فخ المثالية اللي أنا وقعت فيه أكتر من مرّة بجد. آمم، لو أنتم في بيئة سامة أو بيئة فيها حد نرجسي عامةً، هم دول بس اللي هيفهموا وقتها. المهم القناع ده بيقول لِك إيه بقى، لو أنتِ عملتِ حاجة غلط، لو أنتِ ما عملتيش شغلِك بشكل كامل 100% perfect، إذًا أنتِ لا تستحقي أي حاجة، لا تستحقي الحب، لا تستحقي الاحترام، لا تستحقي أي حاجة عامةً. المثالية معناها إن كل حاجة لازم تبقى صح، ما فيش حاجة اسمها حاجة على قدّها، أو حاجة على قد إمكانياتِك وإن إحنا بني آدمين وبنغلط، لأ. هتلاقي نفسِك بتخافي تغلطي لإن الغلطة هي كارثة في عقلِك، بجد. أي إنجاز مهما حققتِ كمية إنجازات، أنتِ لسه برضه حاسة إنِّك مش كفاية، اللي هو لأ أنا كان ممكن أعمل أحسن، وهتلاقي نفسِك بتأجّلي خطوات مهمة جدًا، جدًا لحد ما تستعدي كويس جدًا، ولو أنتِ ما استعدتيش أو حاسة إنِّك إيه، لأ أنا مش جاهزة 100% فمش هاعملها، لأ، يبقى لسه كده، فاهمة؟ يبقى مثلًا عندِك اللهم صل على النبي، أهمهم بقى الفترة الأخيرة، يعني طبعًا إن أنا أعمل لإن أنا باعمل كل حاجة لوحدي، باسجّل وباعمل مونتاج باعمل PowerPoint وكل ده أنا باعمله لوحدي، فالموضوع مُرهق جدًا، فأنا كان ممكن في أي لحظة المثالية دي بقى تظهر وتقول لي إيه، لأ ما تكمّليش، لأ ارتاحي، ما هو عقلِك طول الوقت مدخّلِك في نقطة التسويف، تمام؟ فأنا لو ما كنتش عملت وحوّلت الدورة لPodcast صدقوني ما كنتش هاكمّل، بجد ما كنتش هاكمّل، ولكن افتكرت كل الحاجات أو افتكرت الهدف الأساسي أصلًا اللي أنا عاملة السلسلة دي عشانه، فلأ، يعني عايزين بديل بسرعة بقى، بسرعة عشان كده قُلت لكم أنا هاثبّت الصورة تمام، والPowerPoint كده، كده هيبقى على جروب التليجرام. فقناع المثالية بقى دايمًا هتلاقي نفسِك بتقولي اللي هو أنا يساوي إنجازاتي. إذًا لو يعني إيه، بما إن أنا أساوي إنجازاتي، إذًا لو فشلت يبقى أنا مش موجودة، بجد. المحاولة من غير ضمان النجاح هي خطر، وإن حُب الناس ليّا مرتبط بأدائي، فلو أدائي نزل هيسيبوني. عايزة أقول لكم دي من أكتر الحاجات اللي كانت بتخوّفني، بجد أنا بُصّوا باتكلم معاكم بأريحية جدًا، لإن إحنا بقينا أهل خلاص. آآ كانت بتخوّفني إني أنا مثلًا في الكورسات بتاعتي اللي أنا باقدّمها في الصحة النفسية وحُب الذات والطفل الداخلي وهكذا، مطلوب منّي range معيّن، لإن الحمد لله، الحمد لله أنا متميّزة جدًا في الموضوع ده. كنت أنا خايفة أقلِّل النقطة بتاعتي، يعني مثلًا أنا قُلت لهم إن هتلاقوا كل المصادر في جروب واحد، والكتب والأوراق العلمية والاختبارات والمقاييس، وكمان باتابع معاكم متابعة فردية، والمحاضرات هتكون مسجلة واسمعوها واعملوا التاسكات، وهاصحح التاسكات وبتاع ومش عارف إيه، وإن الشرح المعلومة كاملة، فمهما دوّرتوا على مصادر، مهما أخدتوا كورسات جديدة، مهما عملتوا أي حاجة، مش هتلاقوا معلومة زيادة عن اللي أنا مدّيها لكم، أوكي؟ فبفضل الله، بفضل الله، بفضل الله مش شطارة منّي والله العظيم، ده فعلًا اللي حصل، والناس مشيت ورايا من غير إيه، ما تراجع. قالت لي: "أنا شُفت دورات كتيرة وحضرت بعدها بعد أمّا أخدت معاكِ، أنا مش لاقية مش لاقية معلومة جديدة في السوق." تمام، ودي حاجة من فضل ربنا عليّا. فمن أكتر الحاجات اللي كانت بتخلّيني خايفة بقى إن أنا أقِل عن المستوى ده، فده كان بيخلّيني في نقطة المثالية تاني، فأنا كده لابسة 2 قناع، قناع اللي هو البنت المثالية، وقناع البنت القوية اللي هو أنا شايلة كل حاجة على نفسي وباعمل كل حاجة لوحدي، في الموضوع كان بيبقى إرهاق جدًا. فجيت سألتهم سؤال، هل لو أنا قلّلت الجودة أو قلّلت الكفاءة بتاعتي في الشغل،
هل مثلًا هتسيبوني؟ أنا سألتهم كده علشان أنا بابقى في نقاط معيّنة كده باحب أسألها direct على طول، فقالوا لي: "لأ، إحنا معاكِ في أي حاجة، إحنا اتعودنا منِّك على حاجة معيّنة وإحنا معاكِ في أي حاجة لإن إحنا متأكدين إنِّك بتعملي أفضل ما عندِك وأنتِ في الأول وفي الآخر بني آدمة." فأنا الحمد لله، الحمد لله عالجت النقطة دي. طيب القناع ده بقى بيتكوّن إمتى؟ بيتكوّن لمّا الحُب كان مرتبط بالإنجاز، بمعنى أنتِ دايمًا حاطة قيمتِك في إنجازاتِك، والموضوع ده خطير، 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 لإن أنا فضلت كام سَنة ورا بعض باحاول إن أنا أعالج الموضوع ده من ساعة ما اكتشفته. فكرة العلاج هتكون أسهل لمّا إحنا نكتشف أصلًا الغلط فين، أو العيب فين عندنا، أنتم فاهمين؟ فاللي هو مثلًا أنتِ لو جبتِ 19 من 20 درجة هنفرح بيكِ بس لمّا أنتِ كنتِ الأولى، اللي هو بنت خالتِك أحسن منِّك في إيه، كده، تمام؟ دايمًا في مقارنات مستمرة، اللي هو شوفي بنت خالتِك عملت إيه وأنتِ ليه مش زي فلان، أنتِ ناقصة إيد والّا رجل، اللي هو أنتِ دايمًا هتلاقي نفسِك في سباق، في سباق، في سباق، اللي هو أنت لازم أكون الأفضل، لازم أكون الأولى، لازم، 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 لازم. مُرهق يا جماعة، بجد مُرهق. عايزة أقول لكم والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم الأقنعة اللي إحنا بنلبسها دي مرهقة لأبعد مما أي حد يتخيل، وبتستنزفِك بطريقة بشعة، بشعة. فلأ، أنا لمّا اكتشفت الموضوع ده الحمد لله باحاول إن أنا أقلله بنسبة كبيرة جدًا، هو اتقلل أكيد ولكن لسه بنحاول، يعني إحنا بنحاول معاكم وباحاول معاكم، بنحاول مع بعض، كده يعني، فاهماني؟ فعايزاكِ تسألي نفسِك، هل أنتِ لمّا تغلطي بتحسي إن المشكلة في التصرُّف والّا فيكِ أنتِ كشخص؟ هل أنتِ اللي هو أنتِ فاشلة والّا أنا عملت حاجة مشروع مثلًا وفشل فممكن نعمل حاجة بديلة، ممكن نجدد حاجة، نطوّر حاجة؟ هل أنتِ المشكلة حاسة إن في التصرُّف المشكلة والّا أنتِ فيكِ أنتِ كشخص؟ وهل أنتِ بتقدري تعملي حاجة على قدِّك، يعني على قد إمكانياتِك، على قد ظروفِك، على قد وقتِك المتاح والّا يا إما مثالي يا إما ما فيش؟ وهل أنتِ بتحسّي إنِّك دايمًا متأخّرة عن المستوى المتوقّع منِّك، والخوف من الفشل بيمنعِك من المحاولة أصلًا؟ فلو أيوه، يبقى أهلًا بيكِ في قناع المثالية. آخر قناع معانا بقى وهو قناع التبلُّد، اللي هو البت الباردة المتبلّدة اللي ما بتحسّش. آمم من أشهر الأقنعة اللي بالبسها عندنا في البيت، قناع الخدر، اللي هو أنا مش باحس، يعني إيه؟ يعني أنا مش فارق معايا. إن دايمًا بتستخدمي البرود والتهريج والسخرية كدرع حماية ليكِ، دايمًا هتلاقي نفسِك بتقولي أنا مش فارق معايا، عادي أنا أصلًا مش مهتمة، حتى لو أنتِ من جواكِ بُصّي بتتكسّري 100 حتّة، وفي العلاقات بتبيّني إنِّك مش متعلقة علشان ما حدّش يجرحِك، مع إنِّك كده، هتلاقي نفسِك بتشتتي نفسِك طول الوقت، موبايل، سوشيال ميديا، أكل، شغل، خروج، سفر، بتاع، أي حاجة علشان ما تحسيش بس. فالخدر بالنسبة لِك هنا أنتِ بتخدّري مشاعرِك عشان ما تح ما علشان ما تحسيش، فدي كانت آلية دفاع، فالخدر بالنسبة لِك هو حماية، تمام؟ فمثلًا لو أنتِ كنتِ في علاقة والعلاقة انتهت خلاص، الشخص سابِك، أنتِ سِبتيه أيهما أقرب يعني، جواكِ أنتِ موجوعة يعني وخلاص متكسّرة، متدمّرة بعد كل علاقة، معروف إن ده اللي بيحصل يعني، ولكن القناع اللي أنتِ بتلبسيه بقى هو قناع المتبلدة عادي يعني، مش فارقة، ما كانت علاقة عادية، بتقعدي بقى تضحكي وتهزري وتهرّجي، اللي هو أنا تمام، أنا مش مهتمة أصلًا، وبالليل تيجي بقى وقت المواجهة، وقت الحقيقة، اللي هو راس، هواء، أ اللي هو إيه، عارفة بيقولوا لها إيه، هدوء، سامعين صوت الضفادع. فالرسايل الداخلية اللي أكترها اللي هو أنا لو اعترفت إن في حاجة فارقة معايا هتوجعني جامد، فما ينفعش أبيّن أي حاجة عادي، أو لو بيّنت إن أنا مهتمة ممكن أتجرح أو أتخذل، والحياة أسهل من غير مشاعر، لإن الارتباط بالنسبة لي هو ألم، والانفصال بالنسبة لي هو أمان، فأنا مش محتاجة حد. وتلاقي نفسك إن القناع ده بيتكوّن لمّا الألم كان أكبر من قدرة الطفل إنه هو يتحمّل، صدمة كبيرة حصلت له زي موت أو هجر أو خيانة أو إساءة، فالطفل هنا بيتعلّم لأ الألم ده كبير أوي، أنا علشان أعيش أنا لازم أقفل مشاعري، لإن هو already الألم كان فوق التحمُّل، أنا مش قادر، يعني أنا مش قادر أكمّل، مش قادر يعني
مش قادرة أعالج الألم يا جماعة، كبير، كبير عليّا أوي، أو ممكن لمّا مشاعرك كانوا دايمًا بيقللوا منها، اللي هو أنتِ حساسة أوي، ما تبقيش دراما، مش عارف إيه، فالطفل أو الطفلة وقتها بتتعلم اللي هو أنا مشاعري هي مشكلة فأفضل أخبّيها، أو لمّا الارتباط بيجيب خذلان متكرر، متكرر، يعني كل أمّا الطفلة تحب حد يسيبها أو يجرحها، فهنا بقى باتعلم إن الارتباط هو ألم، فالأمان يساوي الانفصال، يعني علشان أنا ما أحسش بألم وأفضل في مرحلة الzone بتاع الأمان بتاعي، ما ينفعش أرتبط بحد، تمام؟ آآ أحكي لكم مثال personal أوي، تمام؟ أنا كنت مفكّرة كده في نقطة الألم المتكرر ده، الخذلان المتكرر ده، كنت كل أمّا أحب حد يسيبني، مش علاقات عاطفية لأ، يعني مثلًا في مرّة من المرّات حبيت المُدرس بتاعي فمات، بعدها بدأت إن أنا أقرّب من والدي فمات، لأ ما أنا من هنا بقى صدمة ورا التانية، لأ مش عايزة، لأ بجد مش عايزة. فعايزاكِ تسألي نفسِك كده، هل في مواقف كانت المفروض إن هي توجعِك بس أنتِ حسيتِ إنِّك مش حاسة حاجة؟ يعني بتستخدمي كلمة مش فارق معاكِ كتير أوي؟ وهل الناس شايفاكِ cold بقى اللي هو البت الجامدة اللي ما بتحسّش اسمها إيه؟ الباردة، ها، بينما أنتِ من جوّه حاسة بفراغ، حاسة بخدر، حاسة إن مشاعرِك مكسورة بس أنتِ مش عارفة تعبّري عنها؟ وهل بتشتتي نفسِك طول الوقت علشان ما تفكّريش بس وعشان ما تحسّيش؟ فلو أيوه، فأنتِ لابسة القناع بتاعنا الأخير هو قناع المتبلدة الباردة اللي ما بتحسّش. عذرًا على الكلام هتلاقوا الطريقة غريبة شوية، ولكن آآ فكرة المواجهة هي صعبة، صعبة بس مش مستحيلة، بس لذيذة بجد. لو واجهتوا حقيقتكم وواجهتوا نفسكم، الموضوع هيبقى صعب في الأول، لإن أنتم كأنكم بتشيلوا حاجة هي مردومة تحت الأرض من سنين طويلة، فالموضوع هيكون صعب في الأول. ممكن جدًا يكون عندكم mix ما بين الأقنعة ال4 وده عادي جدًا. ممكن تلاقي في قناع بيظهر في الشغل، في قناع تاني بيظهر في البيت، في قناع بيظهر في العلاقات، ده طبيعي جدًا. ولكن إحنا مش عايزين إن الأقنعة دي تكون بمساحة كبيرة. فاسألي نفسِك بقى، هل أنتِ عارفة نفسِك دلوقتي أنتِ في أنهي قناع والّا لأ؟ دلوقتي بقى عايزين نعرف إحنا أصلًا ليه حابين نلبس الأقنعة دي. أول حاجة عايزاكِ تعرفيها الأول اللي هو القناع مش عيب، مش ضعف. هو القناع كان زمان بالنسبة لِك استراتيجية بقاء. تمام، يعني الأقنعة دي في علم النفس بتتكون كآليات دفاع نفسية علشان الطفل يحمي نفسه في بيئة غير آمنة، يعني أنتِ ما اخترتيش تلبسي الأقنعة دي، الأقنعة اتكونت تلقائي علشان يحميكِ، أوكي؟ فالسبب الأول بقى هو إنِك تحمي نفسِك من الألم، يعني آآ تخيلي معايا كده واحدة بنت صغيرة 5، 6 سنين كده والّا حاجة، اتعرضت لموقف وِحِش برّه، في المدرسة بقى مع أصحابها في أي حاجة عامةً يعني. هي طبيعي كبنت عايزة تعبّر عن مشاعرها، حسّت بألم فعيّطت. لو مثلًا باباها أو مامتها خدوها في حضنها وقالوا لها عيّطي وأنا معاكِ واللي هو ما تخافيش وطبطبوا عليها واحكي لي بس إيه اللي حصل، بهدوء كده. فالطفلة هتتعلّم إن الألم آمن، اللي هو أنا ممكن أحس بيه عادي وهالاقي حد يحتضنّي، هالاقي حد يسمعني ويخلّيني أعبّر عن مشاعري بكل أريحية. ولكن بقى هنا إن المشكلة لو ما فيش حُضن، لو الألم ات الناس اللي حواليكِ تجاهلوه، اللي هو أنتِ حساسة، بطّلي عياط، أنتِ مش عارف إيه، فالألم بالنسبة لِك هنا هو هيكون عدم راحة، فكده، كده أنا هاعيّط ما حدش هيحضنّي، فلازم أخبّيه، فتبدئي تلبسي أول قناع، فالقناع يقول لِك لا أنا عادي أنا ما فيش ألم، أنا تمام، أنا كويسة، بتاع، فالقناع هنا هو كان درع حماية، درع بيحميكِ من ألم ما لقاش حُضن يحتويه. السبب التاني هو إني آخُد حُب، آخُد قبول من الناس اللي حواليّا. الطفل بطبيعته بيحتاج الحُب، يعني دي حاجة مش رفاهية، هو احتياج أساسي للبقاء، ولكن لمّا الطفل يكتشف إن الحُب بالنسبة له كان مشروط، يعني هُم بيحبوني لمّا أكون بشكل معيّن،
أو بيحبوني لمّا أعمل حاجة معيّنة، فإحنا بنبدأ نتعلّم هنا بقى إن هُم بيحبوني لمّا أكون شاطرة، فده قناعة مثالية. هُم بيحبوني لمّا أكون هادية ومطيعة، فده قناع بنت كويسة. هُم بيحبوني لمّا أكون قوية وما باشتكيش، فده قناع البنت القوية. هُم بيحبوني لمّا ما أحمّلهمش نركّز مشاعري، فده قناع البنت المتبلدة. فأنا بالبس القناع كتذكرة لدخول الحُب، يعني لو لبست القناع الصح هاخد حُب، فأنا أفضل لابسة القناع ده علشان آخد حُب، آخد اهتمام، آخد قبول منهم، حتى لو كان بطريقة ممكن على المدى البعيد تسبب أذى ليّا. السبب التالت أو اللي قبل الأخير ألا وهو الانتماء وتجنب الربط. الإنسان معروف إن هو كائن اجتماعي بطبعه، بيحتاج إن هو ينتمي لمجموعة، ينتمي لعيلة، ينتمي لمجتمع. ففكرة إن هو ما ينتميش وإن هو يترفض، فالرفض بالنسبة له تهديد وجودي، يعني في حاجة هزّت كياني من جوّه. آمم، اللهم صل على النبي. فإحنا هنا بنتعلم، أنا لو لبست قناع يتماشى مع توقعات الناس عني، هاحس بالانتماء، مش هاترفض، مش هيرفضوني. فالقناعة هنا هي زي بطاقة كده، كارنيه عضوية في الأسرة أو في المجتمع اللي أنا عايش فيه. فلو لبست القناع ده أنا هاكون مقبولة، ما حدش هيرفضني، هاحس بالانتماء اللي أنا نفسي أحسه. آخر سبب هو الشعور بالسيطرة. آه، الطفولة أحيانًا بتكون فوضوية، مش مفهومة، عشوائية، حاجة كده شوية من الشرق وشوية من الغرب، مخيفة، مخيفة بجد. فالطفل بيحاول يلاقي حاجة ثابتة يتمسك بيها. هنا الطفل بييجي له إحساس اللي هو على الأقل يا عم أنا عارف دوري، أنا عارف أتصرّف إزاي. فالقناع ده بقى هوية، حتى لو هي مش حقيقية، بس ثابتة، ثابتة في عالم فوضوي. تمام. فالثبات هنا هو بالنسبة له أمان، علشان كده تلاقيه بيلبس القناع عشان يحس بالسيطرة، اللي هو أنا ثابت في اسمها إيه، في كيان عمّال مهزوز. فأنتم متخيلين؟ يعني القناع في الأول وفي الآخر أنتِ ما لبستيهوش عشان أنتِ غلط أو عشان إنِّك ضعيفة، لأ، أنتِ لبستيه علشان تحمي نفسِك من الألم، علشان تاخدي حُب، عشان تحسّي بالانتماء، عشان تحسّي بالسيطرة. فهو كان قرار كويس وقتها، وده طبيعي، أنتِ كنتِ طفلة ما كنتيش فاهمة أصلًا يعني، وكان استراتيجية بقاء. ولكن زي ما قُلنا، الحاجة اللي كانت بتحميكِ زمان ممكن تيجي تخنقِك دلوقتي، لإن أنتِ بتدفعوا تمنه بقى. يعني أنتِ لبستيه وأنتِ صغيرة قُلنا تمام، كنتِ في بيئة غير آمنة تمام، ما أنتيش فاهمة تمام، عايزة تحسّي بالأمان تمام، بس أنتِ كبرتِ، أنتِ كبرتِ بقى، فجِه وقت دفع التمن. كل قناع ليه تمن، وتمنه للأسف غالي أوي، غالي أوي. تعالوا نتكلم على 3 مستويات للتمن. معلش الحلقة ممكن تكون طويلة شويتين، ولكن كده يعني حابة أتكلم معاكم أوي يعني. المستوى الأولاني ألا وهو إن التمن النفسي والروحي. الكلام اللي جاي ممكن يكون صعب أوي، أوي. تلاقي نفسِك عندِك إحساس مزمن بالاغتراب عن النفس. مش فاهمة يا حبيبي يعني إيه؟ يعني بتحسّي إنِّك مش عارفة أنتِ مين، حتى لو حياتِك ناجحة من برّه، عندِك شغل كويس، علاقاتِك الدنيا تمام، في إنجازات، ولكن أنتِ من جوّه فراغ، في شعور أنا لأ، كل اللي بيحصل ده مش أنا. في صوت دايمًا داخلي جواكِ مُلِح اللي هو بيقول دي مش حاجة حقيقية يا حبيبة، أنا بامثّل، حاسة إن أنا بامثّل، الناس بتحب الشخصية مش بتحبّني أنا. وده بيولِّد اكتئاب، اللي هو إيه فايدة كل ده لو أنا مش موجودة؟ بيولِّد قلق. يعني لو القناع ده وقع هيحصل إيه؟ هيحصل إيه؟ هيحصل إحساس بعدم المعنى، أنا مش لاقي هويتي الحقيقية، أنا مش عارفة أنا عايشة ليه. جملة آآ وجعتني أوي أنا شخصيًا من سنين طويلة. كل ما القناع يبقى أتقل، كل ما بتبعدي عن روحِك الحقيقية أكتر. في مرحلة معينة هتحسي إنِك تهتِ، ضعتِ، ما أنتيش عارفة ترجعي لنفسِك، ما أنتيش ما مش عارفة أنا مين. أنتِ خلاص بالنسبة للموضوع أنتِ دفعتِ
التمن بتاع الأقنعة اللي انت لبستيها في نفسك وروحك. المستوى التاني هو التمن الجسدي. يعني ايه يا حبيبة؟ الجسم دايما هتلاقيه بيدفع فاتورة القناع. ازاي؟ لبس القناع هو كبت مشاعر. يعني فكرة انك البنت القوية والبنت اللي ما بتحسش بتاع، فانت هنا بتكبتي مشاعرك، بتكبتي مشاعرك واحتياجاتك الحقيقية. والمشاعر المكبوتة للأسف بتتخزن في الجسم في توتر مزمن، بالذات في توتر الرقبة والكتف، من كتر حمل مسؤوليات زيادة. وحمل مسؤوليات زيادة احنا قلنا ان هو قناع القوة، ودي من اكتر الاسباب اللي بعاني منها ولسه بعاني منها لحد الان، وبحاول نتشافى وان احنا نهدي جهازنا العصبي. هتلاقي دايما من كبت الكلام هتلاقي فكك متوتر ووجعك طول الوقت وزورك وجعك. انا نفسي اقول كلام وسكت معرفتش اقوله فزوري وجعني. لما بيحصل الموضوع ده ببقى عارفة ان انا اتعرضت لموقف ما قدرتش اتكلم فيه، ما قدرتش اعبر عن رأيي فكبت الكلام، ف هنا ايه حبس في زوري هنا او في الفك بتاعي. وده بيجي من قناع البنت الكويسة. لما تيجي بقى تكبتي الألم هتلاقي حاسة انك مخنوقة في ضيق في صدرك كده، في حاجة كاتمة على قلبك ونفسك، ده من قناع المتبلدة. شد المعدة من كتر القلق، ده من قناع المثالية. اضطرابات النوم دايما أرق، العقل مش قادر يرتاح لأنه دايما في حالة تأهب، أو فكرة الهروب إنك بتهربي من النوم كوسيلة للنوم، يعني كوسيلة للهروب من الألم، ده قناع. اضطرابات الأكل، يا إما أكل عاطفي زيادة عن اللزوم، ده ملء فراغ، أو فقدان شهية خالص في حالة الإغلاق، آلام مزمنة من غير سبب واضح، صداع مستمر، آلام في الظهر، مشاكل في الجهاز الهضمي. كل ده بيحصل ليه يا حبيبة؟ لأن فكرة تمثيل شخصية طول الوقت هو مجهود عصبي وعضلي، فتلاقي جهازك العصبي دايما مشدود، جسم دايما متوتر، مش عارف يرتاح، مش عارف يسترخي. فمع الوقت الجسم بيتعب، بيتمارض، خلاص هو تعب أصلا يعني. فحسب الأبحاث قالك إن الألم النفسي بيتحول لأعراض جسدية زي الصداع والتوتر العضلي وآلام المفاصل حتى لو مفيش سبب، لأن السبب الأول والأساسي هو سبب نفسي. تالت تمن احنا بندفعه بقى تمن العلاقات. أخطر تمن. هتلاقي نفسك دخلت في علاقات سطحية، الناس بتحب الدور اللي انتي بتقدميه وبتعمليه، مش بتحبك انتي. يعني ايه؟ يعني لو انتي بتحبي سوري، لو انتي لابسة قناع القوة هتلاقي الناس بتحبك علشان انتي قوية بس، فلو انتي وريتيهم ضعفك ممكن يبعدوا. ولو انتي لابسة قناع البنت الكويسة هتلاقي الناس بتحبك، اللي هو البنت اللي دايما موجودة، البنت اللي ما بتعرفش تقول لأ، بنت ما بتزعلش حد. فالنتيجة هو مفيش حد شايفك انتي، مفيش حد شايفك انتي على طبيعتك على حقيقتك، مفيش حد بيحبك انتي، هما بيحبوا القناع اللي انتي لابساه. فهتلاقي عندك صعوبة في انك تكوني علاقات عميقة. فكرة القرب الحقيقي محتاج ظهور حقيقي، ولكن لو انتي ما انتش عارفة تظهري نفسك فمفيش قرب حقيقي. فكرة جوازات أو علاقات مبنية على شخصية مش أصلية، مش حقيقية، بعد سنين هتلاقي نفسك بتسألي نفسك حاجة واحدة بس: هو أنا أصلا كنت بمثل من الأول؟ يعني هو اتجوزني أنا ولا اتجوز الشخصية اللي أنا كنت بلبسها؟ ودي حقيقي بتحصل أزمة، أزمة في الهوية، علشان حصل آه إنك دفعتي الثمن، دفعتي ثمن الإقناع اللي انت لبستيها دي. فسؤال واحد بس: هل الثمن ده يستحق؟ هل الأمان الوهمي اللي القناع بيديهولك ده يستحق إنك تضيعي نفسك علشانه ولا لأ؟ ده السؤال الأخير اللي حبيت أنهي بيه الحلقة. طبعا الحلقة طويلة جدا، في أجزاء كتيرة جدا، فده كان الجزء الأول من الحلقة بتاعة الأقنعة. المرة الجاية إن شاء الله نتكلم عن إيه هي الصحوة، إيه لحظات الصحوة، هنعمل إيه، وهناخد التمارين بتاعة الحلقة بإذن الرحمن. أشوفك في حلقة جاية. واكتبي لي في الكومنت لو الحلقة عجبتك، ولايك، سبسكرايب، اشتراك في القناة، وكمان اكتبي لي كومنت حلو.